ندوزو l'exercice 3. Première question, résoudre dans R la valeur absolue de 2x plus 1 est égal à 5. Alors قلنا شنو la valeur absolue شنو كتخرج لينا؟ كتخرج لينا يا اما x يا اما ناقص x. ناقص x في حاله ان x صغر من الصفر و x الا كانت x كبر من الصفر. اذا هنا عندنا جوج الحالات. هذا الشيء شنو كيعني لينا؟ c'est-à-dire ان 2x plus 1 est égal à 5 ou 2x plus 1 est égal à moins 5. يعني عندنا جوج ديال الحالات. في هذه الحاله هذه عندي 2x غنحاول نخرجها تعطيني 5 ناقص 1 كتساوي 4. اذا 2x كتساوي 4. اذا x كتساوي 2. نديرو 4 على 2. في هذه الحاله هذه اذا 2x كتساوي ناقص 5 ناقص 1 كتساوي ناقص 6. اذا x كتساوي ناقص 3 اللي هي 6 على 2. اذا هنا عندنا جوج ديال الحلول. اذا مجموعه الحلول ديال r في هذه الحاله هذه هي 2 و ناقص 3. ندوزو ثانيه. عندي لا فالور ابسولو ديال 3x moins 1 inférieur à 1. شنو كيعني هادشي؟ كيعني بلي 3x moins 1 محصور بين ناقص 1 و 1. اذا 3x غنزيد زائد 1 في جميع الاطراف. شنو غتبقى لي هنا 3x بوحدها وغتبقى لي 2 وهنايا صفر. اذا ناقص 1 زائد 1 اللي هي صفر. و x كيفاش غادي تكون؟ غنقسمو على 3. اذا غتعطيني 2 على 3 وهنا غتبقى لي كبر من الصفر. اذا x كاينه في المجال صفر 2 على 3. اذا بمجموعه الحلول x كتساوي صفر 2 على 3. وهنا 2 على 3 داخلين حيت عندي اكبر او يساوي. من بعد عندي القيمه المطلقه ديال 2x - 4 اكبر قطعا من 3. اذا شنو كيعني هذا الشيء؟ كيعني ان 2x - 4 ما بين ناقص 3 و 3. غادي نزيدو 4 في جميع الاطراف غتبقى عندي 2x محصوره بين 3 زائد 4 اللي كتساوي 7. وهنا ناقص 3 زائد 4 اللي كتساوي 1. اذا 2x محصوره بين 1 و 7. اذا غنقسمو على 2 تعطيني لنا x محصوره بين 1 على 2 و 7 على 2. اذا مجموعه الحلول كتساوي 1 على 2 و 7 على 2. بجوج هما داخلينش حيت عندنا التعبير قطعي. السؤال الثالث قالنا x بين ناقص 3 4 و y بين 1 على 2 و اونكادغي x فوا y. ديما فاش كنبغيو نديرو الضرب ديال جوج متراجحات فكنردوا البال لا يكون عندنا شي اشاره اللي هي سالب يعني شي مجال اللي هو سالب. بالنسبه ل y فهي بين 1 على 2 يعني y راها اكبر من الصفر. ما غاديش نلقاو فيها مشكل. على عكس ان x كاينه من ناقص 3 حتى ل 4 يعني هنا غادي نقاسم لينا لجوج الاجزاء. الجزء اللي هو سالب والجزء اللي هو موجب. الجزء الاول ان x غناخدو كتنتمي لناقص 3 صفر. والجزء الثاني ان x كتنتمي لصفر 4 يعني غنقسمو المجال على 2. هادشي كيعني ان x محصور بين ناقص 3 صفر وهادشي كيعني بلي x بين صفر و 4. اذا عندي y محصوره بين 1 و 2 و x محصوره بين ناقص 3 و صفر. اذا شنو غادي نديرو في هذه الحاله؟ نردها عدد موجب باش ما يكونش عندي مشكل. اذا شنو غندير ناقص x غتولي محصوره ليا بيناش محصوره بين 0 و 3. اذا من بعد غادي نضرب هذه في هذه غتعطيني ان ناقص x y محصور بين 6
وبين صفر. ومن بعد عاد غادي نضرب في ناقص واحد باش نحيد مني هاد الناقص وتبقى عندي اكس يكغيك. اذا اكس يكغيك في هاد الحاله محصور بين ناقص 6 وبين صفر. شوفوا الحاله الثانيه، عندي اكس قلنا بين صفر و 4 و إيكغيك بين واحد و جوج. هنا ما عنديش مشكل حيت بجوجهم موجبين، اذا غادي ندير اكس فوا إيكغيك بسهوله تعطيني هنا صفر وهنا 8. اذا حنا درنا لونكادغومون ديال اكس و إيكغيك. فهاد السؤال الرابع قالنا الاول سامبليفيو هاد يعني هاد التعبير. اشنو عندنا هنايا؟ عندنا ان واحد المجال اللي هو جوج زائد ما لا نهايه وناقص ما لا نهايه. التقاطع، شنو هو التقاطع ديال جوج ديال المجموعات ا و بي؟ هو هادشي اللي هو مشترك بين هادوك جوج ديال المجموعات، هذا هو اللي كنسميوه حنا التقاطع. اذا الا درت مثلا واحد السلم نبين فيها هادشي، عندي هنايا جوج وعندي هنا 5، عندي هنا ناقص ما لا نهايه وهنا عندي زائد ما لا نهايه. بالنسبه للمجال الاول فهو جوج زائد ما لا نهايه هو هذا، والثاني هو ناقص ما لا نهايه حتى ل5 اللي هو هذا المجال. وإلا جينا نشوف فين كيتقاطعوا فغنلقاوهم في هذه البلاصه اللي هي جوج داخل و5. اذا هذا هو المجال اللي كيساوي لينا هذا التعبير. ثاني حاجه عندي مجال واحد زائد ما لا نهايه وصفر 3. هاد المره عندي هاد العلامه اللي كتعلنا اتحاد لونيون، هنا الاتحاد لونيون وهنا لانترسيكسيون اللي هو التقاطع. هنا غادي شنو هو اتحاد ديال جوج ديال المجالات؟ هو هادشي كامل اللي فيه، هادشي كامل ديال ا اتحاد بي، يعني كل شيء ا بحال قلنا ا ونزيدو عليه حتى بي. اذا دابا غادي نحاول نبسط. عندي هنا واحد صفر و3، هنا عندي زائد ما لا نهايه. في المجال الاول عندي من واحد حتى زائد ما لا نهايه، هادشي كامل داخل في الاول. الثاني عندي غير صفر حتى 3. اذا شنو هو الاتحاد ديال هاد الجوج؟ هو اكبر حاجه، هو اللي جمعهم كاملين اللي هو من واحد حتى زائد ما لا نهايه. نس مونطري كو x au carré زائد 4 كبر او يساوي من 4x pour tout x appartient à R. يعني كيف ما كان x كينتمي ل R راه هاد العباره هادي كتكون عندنا صحيحه. كيفاش غادي نبينوها؟ اول حاجه غادي نشد انا هاد التعبير وغادي نحاول نخرج في شي حاجه اللي هي بديهيه واللي هي صحيحه دائما على R+. عندي x أس 2 زائد 4 اكبر او يساوي 4x. غنجيب 4x للطرف الاخر، غتبقى عندي هنا صفر. هنا اللي لاحظتوا شنو هي هذه راه متطابقه هامه باش تبان لكم. متطابقه هامه على شكل ax اللي كتكتب على شكل a ناقص b الكل أس 2. identité remarquable a moins b au carré اللي هي a au carré ناقص جوج a b زائد b au carré. خصنا نحاولوا نجبدوا شنو هما a وشنو هو b. اولا عندنا x au carré، اذا a شنو هي؟ a هي x au carré و a عاوتاني هنا x وعندي هنا جوج. شنو غيبقى هنا؟ عندي ناقص 4x. اذا ناقص جوج x شنو خصها باش نوصل ل 4x؟ هي جوج. اذا b عندي هنا هو جوج، وشنو هي جوج أس 2 هي 4. اذا هذه هي المتطابقه هامه. اذا كيفاش كتكتب على شكل x اللي هو a و b اللي هو جوج الكل أس 2. وهذه قالوا لنا بلي راه كبر الصفر، وراه طبيعي انه تكون كبر من الصفر لان مربع عدد كيف ما كان x ينتمي الى r فx كاري راه اكبر من الصفر. هذه قاعده. اذا هذا الشيء راه هو صحيح ولا c'est juste ou c'est vrai pour tout
x appartient à R. إذن هذه العبارة فهي صحيحة لكل x ينتمي إلى R.